اللي ما طلعت من البيت 6 شهور من 14 وجبت الدكتورة أبو قطان حضرنا التكتيك عرفتي ما تطلعي من البيت لازم نحن نغطي العيادة لأنه أنا عامل خطر بفترة الكورونا الله يحييكم لأول ناس في البيت بعد الله يحييكم على مزاحنا شرفتونا يا أفضل الناس تفضلوا البيت بتبقى في البيت أول شيء حأحكي لك كيف خرجت من البيت الوالد يتوفى في الشهر ما تخرجش فأنا كتبت على رسالتي اللي هي طالعة وقت كتبت رسالة علمية كتبت إهداء للوالد قلت له أن تذكر يا والدي أشياء اللي حضرتك فيها نفس صغيرة كنت تعلم أنها لن تفكر بالعطاء فقد تفتح القرآن معي لك من أجل العطاء ولكنك قبل فرحك تقول هذا لازم أشعر بك بالحرب كذلك علي إنما سأحكم في الفضل مع والدي ووصل الحب هذا من الأعراض والدي تعرف أنت عمل دكتورة ليش تعرف أنت عمل دكتورة؟ لأن المدير معنا طلبت لنا موضوع إنشاء الموضوع إنه نذكر شو نحن نصير أنا
أنا صديقتي تحلم بالثوب الأبيض. هي بتحلم بالثوب الأسود. أنا بحلم بالثوب الأبيض تبع الصبح. فلذلك بعرف إنه من قبل أن أنا بدي أشطب. ودائما حبيت أحس معدل أنا لازم يدخل بكلية الطب. فيكون عندي فيه معدل عالي. لأنه أنا متطور فيه معدل عالي. ونقدر ندخل كلية الطب. وبعتبر هذه المرحلة من عمري من أحلى أيامي. لأنه أنا كثير أحب المنافسة. وكانت كثير يعني الأشياء كان عالي. يعني كنت عم بتنافس مع كل اللي بدي أتنافس معهم. لما أنا صار كثير بتنافس مع أخوي اللي هو دكتور دكتور رحلة أمريكا. وبعدين منافسة الشوالد. طبعا الوالد راح أطلع على الإسلام. الوالد طالع وشجع مع أنه لأنه كانوا أشهر بالأمانة أولادي والوالد كان مستشفى وحكي عارف ماذا أفعل اللي بتحاول وقفها يعني هذا بيدل لك قديش أنا كنت مصرة على روحها لأني قررت على روحها وطبعا وافق لأني كلمة واحدة اللي هون انت نازلة نحن بنحميكي شو ما بدك تساوي نحن بنحميكي وجرب تطلعي من هون تروحي لأمريكا أحلى انطباع على المرأة العربية تعطي أحلى انطباع على المرأة العربية وشرف الحقات اللي الوالد حاولت تجري رأيي طيب أنا يمكن من الناس اللي كثير سعيدة من السلاح وعندي كثير مصطفاتها على نفس السيدة على نفس الحب على نفس المشاركة على نفس المساعدة إنه شو ما كان تعطي شو ما مما طلبت شو ما أكلت مش نقص أساسا أنا من التكليم في العيادة تعطي الشرطة أنا طلعنا في التكليم وأنا نصة من أمه أنا وأنا نصة من أمه كانت طيبة جدا وتحب الخير تساعد العالم وإننا كنا عزمتنا مثل أسفل معنا الحب معنا الوفاء وإحنا كل واحد البلد بس أنا عمرنا أسرنا والوالد الله يرحمه كان جدا منفتح فتح العصر وخلاها وعملنا أنا كذلك كما عمل الوالد حتى أنا أكتشف اللي كنت أعطيته كنت بقى حزيرة ونعيد مثلا عطوا عطانا أخذوا كل واحد شغلين يعني لو يرسي عطوني توعي يأخذ حاجة وحاجة
هذه واحدة برتقال واحدة ثانية. Good.